هذا هو البحر ديال وادلاو. يعني فتنا طنجة بشي 3 السوايع. هذا وادلاو كتسمى وادلاو. اليوم الخميس، نقدروا ندوزو مازال غدا الجمعة ولا غنمشيو، باقي ما عرفناش ان شاء الله باذن الله. المهم نمشيو لطنجة ثاني، وإلا مشينا شي بلاصه ان شاء الله نشاركها معكم. بغينا نمشيو بلاصه شي يقولوا كاع الشفشاون ان شاء الله. لا قسم الله غنمشي، لا قسم الله غنمشيو ليهم، ما قسمش الله. المهم على حسب السيد مع الخدمه ديالو والظروف، كتساعد شي الخدمه ديالو. المهم ما ساعداتو الخدمه راه غنمشيو، ما ساعداتوش الله غالب. ايوا المهم صراحه شمال زوينه. سمحوا لي على دوك الفيديوهات ما كنهضرش فيهم، سمحوا لي. المهم ملي كنلقى الفرصه باش نهضر راني كنهضر. صراحه الشمال هنا زوين عجبني، هنا نقي، الجو نقي والناس نقيين. المهم سبحان الله كلشي نقي سبحان الله. انا كنت تما كاين تما عيانه، كنت مريضه، ما كناكل ما حتى شي حاجه. خاصكم هذيك كيسه كان المهم عيانه شويه. يوم اللي جيت لهنا سبحان الله تبدل لي الجو، والله حتى كناكل وكنتشقى وكلشي عاديه طبيعيه، بحال حتى حاجه ما ضراني. تما راني عناعسه. وكنشكر ديك الاخت اللي كتكتب لي التعاليق، وفاء كنشكرها بزاف، كتشجعني. انا كنشكرها بزاف، كنقول لها راكي عزيزه بزاف، الله يحفظك والله يخلي لك تاتي وليداتك الى عندك، يخلي لك صحيحتك. شكرا بزاف، كنشكرك بزاف. كتفرحيني ملي كتكتبي لي التعليق، وكنتمنى من خواتاتي وخوتي كلهم يكتبوا لي التعاليق، يتشاركوا معايا ويقولوا لي شنو عجبهم وشنو اللي ما عجبهمش. شكرا. المهم هذا هو، مرحبا بكم في وادلاو. هذه هي الدار اللي جالسين فيها، هي البيت ديالها زوينه تبارك الله. الصاحبي البيت هذا البيت فين كناكلو مرون. البيت ديال الدراري كاين يوسف تما تبارك الله كبيره. سلام بيت الناس. هي راه مقابلين الدريات فوق الناموسيات، خرجوا مشاو يجيبوا شي حاجه من السوق قطاريه. هذه كوزينه ديالنا تغطينا فيها، تغطينا حتى 4 والزياده. المهم هي كوزينه ديال الدار، لاكول، ثلاجه، هنا الدوش، الدخله الله صاحبي، دروج، الباب لتحت. زوينه تبارك الله، واحد البحر. ما صورتش لكم قبيله ملي مشينا للبحر من الفوق، فيها 3 دبقات، فيها لتحت. هنايا البرميال والدزيام. المهم حنا جالسين في هذه دابا هي ديال مولاها. نوريد لكمش البحر، ما بديتش معايا التليفون، كان سارق عليه الشارج. هادشي علاش. المهم اللي درناها نفيلميها معكم.